لو رايت عاشر بشار ما يخون بشر ما يخون عوف الناس كلها وعاشر امك يا حيف الحيف يا يمه وتموتين اصيح بصوت يمه بعال صوتي اصيح وما تسمعين اصيح وما تسمعين يا يما مغربة لي وين ابدا نبكي يا يما لو اخوتي الف دواء الف دواء روحا انا لامي ولك ويا هذا الفضل كله يموت يا هذا الفضل كله يموت ولك لامي ردت خالات عمات وصلنا على امي عزيزه وغاليه هي علي اخ يا